فضيحة مزلزلة هزت أركان القارة الآسيوية. الإدحيل القطري في نصف نهائي دوري أبطال آسيا يسقط ب7 أهداف نظيفة على أرضه أمام الزعيم الهلال السعودي. ترى الإدحيل هو متصدر ترتيب جدول الدوري القطري، فريق مش بسيط، من أقوى فرق القارة، وكان مقنع جدا في دور الثمانية بفوزه على نادي الشاب السعودي 2-0. ولكن فجأة انهيار تام غير مبرر في نصف النهائي أمام الهلال. تعبت وأنا بقول إنه الهلال فريق عالمي مش عادي. أسقط قبل أسبوعين أقوى فريق في قارة أمريكا الجنوبية كلها، نادي فلامينغو البرازيلي بطل كوبا ليبرتادورس، وهذا يعني إنه الهلال أقوى من كل أندية البرازيل والأرجنتين مجتمعين. ردها علي، يلا ناقشني. فلامينغو سيد قارته هناك، والهلال دمره في نصف نهائي كأس العالم للأندية في المغرب. الهلال يؤكد إنه في ليفل آخر تماما في المنطقة حاليا. الإدحيل لازم وقفة مع النفس. أفضل ملاعب في العالم موجودة هون في قطر، إمكانيات مادية واستثمارية رهيبة في مجال كرة القدم، وشفتوا كأس العالم بعينكم، كل شيء متوفر للاعب ليبدع ويقدم. ولكن لماذا هذا الاستقطاب الفني الضعيف لمدرب مثل هيرنان كريسبو؟ نعم كان مهاجم رائع وفتاك، وأنا كنت أحبه شخصيا كلاعب، ولكنه كمدرب نجح هناك في القارة